الرحمن الرحيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله العظيم

اللهم أيها المسلمين من السلام من المسلمين السلام المسلمين من السلام من المسلمين من السلام من المسلمين من المسلمين من المسلمين من من الله الرحمن الرحيم الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ آمِينَ وَإِلَهُمْ إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بدنه يعلم يعني ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤتون حفظهما وهو الحي العظيم إلهنا ربنا أنت مولانا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله العظيم وبحمده سميه دائما الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين على الأمن خال وفي كل ونعمة الله, الله, الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأسيلا لا إله إلا الله لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم إن الله غفور رحيم أفضل الذكر فأن أنه قوله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا, إلا هو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد ولا الشكر كما يمضي لجلال <سؤال> وجهك ودين سلطانه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وأشهد الضالين من ظالمين من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع مشايخنا ومعلمين واساتذتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين Allahumma inna nas'aluka salamatan fid-din wa 'afiyatan fil-jism wa ziyadatan fil-'ilmi wa barakatan fir-rizqi wa tawbatan qablal-maut ربنا رمضان دللنا ومصراتنا دللنا اللهم من علينا في سفرات الموت وان من النار والعفو اذا رحم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سيدنا الله لهم الفاتحة.